أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يؤمنون من الشيطان الرجيم ملاقو ربهم الرحمن الرحيم إليه راجعون ألف لام يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة عن نفس رزقنا شيئا ولا يقبل منها والذين يؤمنون ولا يؤخذ منها عدل أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يسومونكم سوء أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وفي ذلك الذين كفروا سواء عليهم وإذ أغلقنا بكم البحر فلا ينجيناكم وأغرقنا الله على قلوبهم وعلى سمعهم وإذ وعدناهم غشاوة 40 ليلة ومن اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون بالله وباليوم الآخر وما كنا بمؤمنين بعد ذلك الله والذين آمنوا وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وما يشعرون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن مرضونكم فزادهم الله فرقا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون فتوبوا وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا أنفسكم إنما نحن مصلحون عند بارئكم فتاب عليكم إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قلتم يا موسى لا أؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ألا إن بعثناكم السفهاء بعد موتكم ولكن لا يعلمون وظللنا عليكم وإذا رمانا وأنزلنا عليكم آمنا والسلوى وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وما علمنا ولكنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم وإذ طغيانهم هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم الذين اشتروا الضلالة بالهدى سجدا فما ربحت تجارتهم وما كانوا في الذين مثلهم كمثل المحسن نارا فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأما حوزنا على الذين ظلموا وتركهم في ظلمات لا يبصرون بما كانوا يفسقون وإذ استسقوا لا يرجع قوله فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت فيه 12 عينا قد علم كل أناس يجعلون أصابعهم في
كلوا واشربوا برزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين والله محيط بالكافرين نصبر على طعام يخطف أبصارهم فادع لنا ربك يخرج لنا مما لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير الناس اعبدوا ربكم الذي خلق لكم والذين سألتم قبلكم وضربت عليهم الذلة والمسكنة الذي جعل لكم الأرض فراشا بغضب والسماء بناء ذلك وأن كانوا نزل من السماء بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ثمرات رزقا ذلك بما عصوا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها لعلكم تتقون الحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن يجعل لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولقد علمتم الذين اعتدوا من ثمرة في السبت فقلنا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا فجعلنا مكانا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وهم فيها خالدون إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة أن يضرب مثلا أتتخذون فما قال أعوذ بالله أن أكون من الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأن قال إن الذين كفروا فيقولون ماذا بقرة لا فارض الله بها مثلا عوان بين كثيرا ويهدي به كثيرا قالوا ما يضل به إلا الفاسقين قال الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإن كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم قال أيميتكم يقول إما يحييها بقرة لا ذنب إليكم تثير الأرض ولا تسقي خلق لكم مسلمة في الأرض جميعا قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم في كل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة
فإني جاعل ببعضها في الأرض خليفة كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس الحجارة أو أشد قسوة وأعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء وإن منها لما يشرب على الملائكة فقال أنبئوني بأسمائها من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا فلما وإذا خلا بعضهم إلى بعض قال ألم أتحدثونهم بما فتح الله السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات والأرض وأفلا تعقلون ولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم لآدم فسجد لا يعلم إلا إبليس أماني وإن استكبر وكان من الكافرين فويل للذين وقلنا يا الكتاب بأيديهم أنت وزوجك الجنة وكلا من عهاد الله ليشتروا به ثمنا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين أيديهم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض أياما ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار فمن تبع هداي والذين آمنوا وعملوا الصالحات عليهم ولا هم يحزنون أصحاب الجنة والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب وإذ أخذنا ميثاقا فيها إسرائيل لا تعبدون إلا إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون وأقيموا الصلاة وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنفسكم تتلون الكتاب أفلا تعلمون
من ديارهم واستعينوا بالصبر والصلاة بالإثم والعدوان لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظن عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي نعمتي الحياة الدنيا أنعمت عليكم ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب واتقوا يوما لا تجري نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم نجيناكم من آل فرعون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا بالعذاب يذبحون وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس وفي ذلك أفكلما جاءكم رسول بكم بما لا تهوى وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا وإذ وعدنا موسى 40 ليلة بكفرهم فقليلا اتخذتم العجل من بعده وأنتم جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معه ذلك لعلكم تشكرون يستفتحون على الذين كفروا الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا بكم العجل فتوبوا إلى بارئكم بما أنزل الله أنفسكم بما ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم بفضله على من يشاء من عباده وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة وللكافرين عذاب صاعقة وأنتم تنظرون وإذا قيل لهم آمنوا بما بعثناكم أنزل الله بعد موتكم لعلكم تشكرون أنزل علينا ويتلى عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن وهو الحق مصدقا لما معه من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا قبل أنفسهم مؤمنين وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا